لا تمله، لا تمل، خليك بالشارع. اضعف الايمان، اقل شيء ممكن نعمله لاهلنا بغزه انه نضل بالشوارع، لان ما طلع بايدنا شيء ثاني. شو نعمل اذا الرؤساء والحكومات العربيه حاطين رؤوسهم بالتراب وعم يشوفوا اهل غزه كيف عم ينبادوا اباده جماعيه وساكتين؟ هدول الناس عم يتعرضوا للقصف كل يوم، ومع هالشيء من اسبوع لهلا عم يواصلوا الليل بالنهار، بيطلعوا الظهر وبيطلعوا العصر وبيطلعوا بالليل ليقولوا يا غزه نحن معك للموت، ليقولوا بنروح بالدم نفديك يا غزه، ليقولوا يا ريت يطلع بايدنا شيء ثاني نخفف عن اهل غزه. انت شو عذرك اذا هدول الناس رغم كل ظروفهم طلعوا على الشارع وعم يقولوا يا غزه نحن معك للموت؟ انت شو عذرك لحتى ما تطلع؟ اللي بيقدر ينزل على الشارع ينزل، اللي بيقدر يسكر طرقات يسكر، اللي بيقدر يزحف على الحدود يزحف. المهم ما تتركوا اهل غزه لحالهم، التاريخ عم يسجل، واذا ما تحركت هلا نصرا لغزه والله العار راح يلحق لاخر عمرك. لازم تعمل شيء، الكل يعمل شيء حسب قدرته حسب استطاعته. المهم ما تسكت عن نهر الدم الجاري اللي عم بيصير بغزه.